خوتي، يدي فوق راسي، يدي فوق راسي. هاد السيدة اللي خارجه دابا كتقول قاتلاني، باش قاتلاني؟ باش تقتليني؟ وبالدليل 3 سنين وانا مطلقك وعطيتك كرافان ديالي، كرافان، وكتبت لك داكشي كتابيا عند العدول، عند العدول كتبت لك هذاك الشيء. عطيتك كرافان ديالي اللي كنت كنصرف منها انا ومخلص منها الكرا وكاسي بها ولادي وعاطي بها لامي وشاري منها الطوموبيل وكنا كنعيشوا، وهذا الشيء عارفينه. وخليت لك البلاصة ديالي وخليت لك الدار، الدار مأتة مأتة، تلفازه شاريها ب 8000 درهم وتلفازه اخرى ب 8000 درهم وجوج تلفازات، جوج تلفازات ب 40000، 40000، والفريغو والثلاجه ب 160000. المهم الاثاث والصاله كل شيء، ما خرجت حتى عاشق انا من الدار. طويل خرجت شني وحصلت عليك الخيانة وشنو درتي السحور ديالك ودوك الشعوذة اللي كنتي كديري، ضبعتيني وخرجت. الله حمدتك. شكون اللي مقتول من الاخر؟ انت اللي خارجه دابا وكدير الدراري كتقولي ملي بالجوع. انا الكرافان كنت كنصور فيها 1500 درهم وانت عارفه هادشي، وانت عارفه بلي خرجتيني طويل zéro درهم. السروال اللي كنلبس وبقيت السروال لابسو سيمانه ولا جوج سيمانات تكشف، فهمتيني؟ انت عارفه هادشي اللي خارجه كنت كتبيع عباد الله ولادي بالجوع، كتصوري 1500 درهم. اللي ما عندهاش الفلوس وما عندهاش كدور بركة، كدور على المنابر وتدور تجرينا كتقلبي على البوز. حتى شتيني انا درت هاد الحفلة هادي والعرس وهادي، عاد نضتي انت كتهضري، عاد نضتي كتقولي لعباد الله وراه انا ما كيعطينيش فلوس النفقه، وراه عطيتك رزقي كامل وعطيتك كل شيء، بكل ما تنملك، ما خليتي لي حتى درهم. هو واش الراجل ما عندوش حق في هذه البلاد؟ واش الراجل ما عندوش حق اخوتي في هذه البلاد؟ واش المراة اللي كتخرج طويلة ولا الراجل اللي كيخرج طويل؟ دابا عاد دخلنا عليكم بالله شحال الناس ديال طلقوا، واش الراجل اللي كيخرج طويل ولا المراة؟ ولا انا حصلت على الخيانة وشميت وقالوا لي عباد الله وبزاف ديال الحوايج، ورغم ذلك خرجت طويل، خرجت مضبع. ديك السيدة شنو كانت كدير؟ راه بزاف، يا ما مجامر لقيتهم في الدار، يا ما هادي يا ما هادي. كنقول لها اش هادشي؟ لا راه كندير شوية البخور. كاينه المراة كدير بخور في مجامر صغير فيه الشراوط ولا ما عرفت شنو فيه. اقسم بالله ورب الكعبة خوتي، اقسم بالله راه ماشي خاطري السيدة ماشي. لا انتم نديكم البلاصة اللي كنت خدام، نديكم البلاصة اللي كنت خدام ونسولوا لا واحد واحد اللي كتقول لك كارافان. هي قالت لكم عاد كنبيع كاسكروطات في الزنقة، راه كارافان مقيوم عليا ب 12 مليون، والدار باش مأتى ولا هادي شي 14 مليون باش مأتى الدار. وكنت كنصور كارافان، كنت شريت منها الطوموبيل الاولى والطوموبيل الثانية والطوموبيل الثالثة. عباد الله اللي كتقول لك انا ما خداماش وباقا خدامه نفس الخدمة اللي كنت خدامه انا، وباقي les clients كيتلاقاوني تيقول لي راه كنمشيو ناكلو عندك. هي ما بها لا فلوس لا مصروف لا والو. باش تعرف الاولاد ما جالسنش معاها، هي ما جالسنش معاها، جالسين مع با وامها، ما كتصرف عليهم حتى درهم، ما كتصرف على الدراري حتى درهم. اللي بركة كتقول لك النفقة، وانا باغي السيدة ما باغاش النفقة. اللي باغي النفقة راه كيمشي للقضاء، تمشي للقضاء وكتدعي، تمشي تدعيني وراه جيني السيدة وغير تستدعيوني غنمشي. هو كواكا عباد الله وهذا الله، والراجل ما بقاش عنده حق في هذه البلاد هذه. على اللي خرجت تهضر على الراجل نوضوا عباد الله كلشي مكشكش علو، وراه حشومه وراه عيب. وهاد السيدة هو كواكا عباد الله راه ما باغي لا فلوس لا والو. وهاد السيدة راه خدامه، وراه خدامه، وراه هي اللي انا ضريتها في صحتها. خدامه برزقي، برزقي خدامه به، رزقي انا باقي خدامه به. البلاصة ديالي تقاتلت عليها باش حررتها خليتها خدامه فيها. l'entourage ديال الحومه ديالي مشيو نسولوا الناس واحد بواحد، خليتها خدامه تما. وعاد الناس اليومين هذا سيفطوا لي تقولي خليتي لنا ديك السيدة خنزت لنا داك الدرب وخنزت لنا داك الدرب. ميساجات عندي تيصيفطوهم الناس يقول لي خنزت لنا داك الدرب. لا الله ياخذ فيها الحق، لا حول ولا قوة الا بالله عباد الله. ولا هادشي راه ماشي معقول، ولا هادشي ماشي معقول. واش خرجت لي zéro درهم، ما عندي حتى باش ناكل حتى ليلة، كتبت لها كلشي بالوراق. شنو بغات هاد السيدة هادي؟ شنو بغات؟ بالله عليكم يا عباد الله شنو بغات؟ مازال شبعاني في حياتي، مازال خاشتني. ها فرحت الدري تزاد، فرحت بيه، ما حملاتش. قلت لها الحالة المدنية، ما بغاتش تعطيني لا حاله مدنية لا والو. ولا حول ولا قوة الا بالله. حسبي الله ونعم الوكيل، وحسبي الله ونعم الوكيل.